أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، فيه شفاء للناس، فيه شفاء للناس، فيه شفاء للناس، وحفظا من كل شيطان مارد. وجعلنا السماء سقفا محفوظا، إن ربي على كل شيء حفيظ. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله، يحفظونه من أمر الله، إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود، فرعون وثمود، بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. إنه من سليمان. إنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي، ألا تعلوا علي، ألا تعلوا علي، ألا تعلوا علي، وأتوني مسلمين. وإن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
فإذا هم جميع لدينا محضرون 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 محضرون فإذا هم جميع لدينا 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 محضرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون بسم الله توكلنا على الله واستعنا بالله واستجرنا بالله واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة بلا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله توكلنا على الله واستعنا بالله واستجرنا بالله واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله توكلنا على الله واستعنا بالله واستجرنا بالله واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهام أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهام ومن كل عين لام أعيذك بكلمات الله التامة غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن شر إبليس وجنده ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن ومسر ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما ينزل من السماء من شر ما يعرج فيها من شر كل شر من شر لا تطيقون شره ومن شر كل دابة الله آخذ بناصيتها ومن شر الأشرار وشر الأخطار وشر الأمراض بسم الله تبطل كل عين عليها حية من الجن بسم الله تبطل كل عين عليها حية بسم الله تبطل كل عين تخدمها حية بسم الله تبطل كل عين عليها حية بسم الله تبطل كل عين دخلت بها حية بسم الله تبطل كل عين عليها حية بسم الله تبطل كل عين دخلت بها حية بسم الله تبطل كل عين عمرت بها حية بسم الله تبطل كل عين سكنت بها حية بسم الله تبطل كل عين عليها حية بسم الله تبطل كل عين
دخلت بها حيه، عمرت بها حيه، سكنت بها حيه، حيه تسمع وترى، حيه حيه تستخفي تتوارى، حيه حر كل عين عليها حية. اللهم ابرد حر كل عين دخلت بها حية. اللهم اخرج حر كل عين توكلت بها حية. اللهم اخرج حرها وابرد حرها واطفئ يا رب حرها وازل اداها وضررها وشرها. لا تدركهم الأبصار، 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 لا تدركه الأبصار، وهو يدرك الأبصار، وهو اللطيف الخبير. أمزاغت عنهم الأبصار، ارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين، ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين، وجعلناها رجوما للشياطين، وجعلناها رجوما للشياطين، وحفظناها من كل شيطان رجيم. اللهم اخرج حر كل عين، اللهم ابرد حر كل عين، اللهم اطفئ حر كل عين، اللهم ازل اداء وضرر ضر كل عين. اللهم اخرج حر كل عين، وابرد حر كل عين، واطفئ حر كل عين، وازل اداء وضرر ضر كل عين. اللهم اخرج حر كل عين، واطفئ حر كل عين، وابرد حر كل عين. اللهم اطفئ حر كل عين، اللهم اخرج حر كل عين، وازل اداء وضرر وضر كل عين. اللهم اطفئ حرها وابرد حرها وازل اداء وازل اداء وضررها وشرها. لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار، وهو اللطيف الخبير. اللهم يا رب ابطل عين العاهنين والعاهنات، اللهم ابطل يا رب عين العاهنين والعاهنات، واخرج عين العاهنين والعاهنات، واطفئ عين العائنين والعائنات، وازل اداء وضرر وضر اعين العائنين والعائنات. اللهم اطفئ حرها وابرد حرها، وازل اداء وضررها وشرها. اللهم اطفئ حرها وابرد حرها، وازل اداها وضررها وشرها. اللهم اطفئ حرها وابرد حرها، وازل اداها وضررها وشرها.
حر كل عين وأبرد حر كل عين وأطفئ حر كل عين وأزل أذى وضرر وضر كل عين اللهم اخرج حر كل عين وأطفئ حر كل عين وأبرد حر كل عين وأزل أذى وضرر وضر كل عين بسم الله الواحد الأحد تبطل حرارة العين والحسد تطفأ حرارة العين والحسد تخرج حرارة العين والحسد تبطل حرارة العين والحسد حرارة العين والحسد تبطل حرارة العين والحسد تطفأ حرارة العين والحسد تخرج حرارة العين والحسد تزول حرارة العين والحسد تبطل حرارة العين والحسد تطفأ حرارة العين والحسد من الروح والبدن والعظام والمفاصل والجسد تخرج حرارة العين والحسد تبطل حرارة العين والحسد تطفأ حرارة العين والحسد تخرج حرارة العين والحسد تبطل حرارة العين والحسد من كل عرق وعضو وجزء وطرف في البدن والجسد اللهم اخرج حرها اللهم ابرد حرها وأزل أذاها وضررها وشرها اللهم اطفئ حرها وأبرد حرها وأخرج حرها وأزل يا ربي أذاها وضررها وشرها اللهم اطفئ حرها وأبرد حرها وأزل أذاها وضررها وشرها أم يحسدون الناس يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضل أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضل فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة آتيناهم ملكا عظيما آتيناهم ملكا عظيما ومنهم من آمن بي ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا بسم الله تبطل كل عين حاسد بسم الله تخرج كل عين حاسد بسم الله تطفأ كل عين حاسدة تخرج كل عين حاسدة تزول كل عين حاسدة اللهم اطفئ حرها وأبرد حرها وأخرج حرها وأزل أذاها وضررها وشرها اللهم اخرج حر كل حسد وأبرد حر كل حسد وأطفئ حر كل حسد وأزل أذى وضرر وضر كل حسد بسم الله يبطل كل حسد عظيم يبطل كل حسد عظيم
يبطل كل حسد قوي يبطل كل حسد دام طال سنين طوال يبطل كل حسد عظيم يبطل كل حسد عظيم يبطل كل حسد قوي اللهم اخرج حر كل حسد اللهم ابرد حر كل حسد اللهم اطفئ حر كل حسد اللهم اخرج حر كل حسد وابرد حر كل حسد واطفئ حر كل حسد واخرج حر كل حسد ام يحسدون الناس على ما اتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما وهم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما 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 يقبل كل حسن بأمر الله يبطل كل حسد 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 قوي بأمر الله يبطل كل حسد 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 عظيم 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 يبطل كل حسد قديم يبطل كل حسد قوي يبطل كل حسد دام دام وطال سنين طوال أم يحسدون الناس على ما فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما اللهم أبطل عين العائلين والعائنات وأخرج عين العائلين والعائنات واطفئ عين العائلين والعائنات وأزل أذى وضر وضر أعين العائلين والعائنات اللهم أخرج عين العائلين والعائنات وأبرد عين العائلين والعائنات وأطفئ عين العائلين والعائنات وأزل أذى وضر وضر أعين العائلين والعائنات اللهم اطفئ حرها وابرد حرها واخرج حرها وازل اداها وضررها وشرها لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير أم زاغت عنهم الأبصار فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح
وجعلناها رجوما للشياطين لا إله إلا الله وما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله وحسبنا الله وكفى سمع الله لمن دعاه وليس وراء الله مرما الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا بكرة وأصيلا من توكل على الله حبا من توكل على الله كفا من توكل على الله اصطفى شر الحاسدين كفا شر العائدين كفا شر الساحرين كفا شر الحاسدين كفا بسم الله تكفينا بسم الله تشفينا بسم الله تحمينا بسم الله تحفظنا بسم الله ترعانا بسم الله بعظمتها بسم الله بقدرها بسم الله بقوتها بسم الله وبأمر الله تبطل كل لعين تبطل كل لعين تطفأ كل لعين تخرج كل لعين تزول كل لعين تبطل كل لعين أينما كانت وكيفما كانت أعين اللهم اخرج حر كل لعين واطفئ حر كل لعين اللهم اطفئ حر العين وابرد حر العين واخرج حر العين وازل اداء وضرر وضر كل العين اطفئ اللهم يا رب حرها وابرد يا رب حرها وازل اداءها وضررها وشرها اللهم اطفئ حرها وابرد حرها واخرج حرها وازل اداءها وضررها وشرها اللهم اطفئ حرها وابرد حرها واخرج حرها وازل اداءها وضررها وشرها اللهم اطفئ حرها وابرد حرها واخرج حرها وازل اداءها وضررها وشرها اللهم اطفئ حرها وابرد حرها واخرج حرها وازل اداءها وضررها وشرها اللهم اطفئ حرها واخرج حرها وازل اداءها وضررها وشرها لا اله الا الله وما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله وبسم الله تبطل الاعين كلها تخرج الاعين كلها تزول الاعين كلها تطفأ الاعين كلها تبطل الاعين كلها اينما كانت وكيف كانت اينما استخفت وكانت اينما توارت وكانت اينما امتست وكانت أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس أم
يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضل على ما آتاهم الله من فضل على ما آتاهم الله من فضل فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما ومنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا بسم الله يبطل كل حسد عظيم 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 بسم الله يطفأ كل حسد عظيم يبطل كل حسد عظيم يبطل كل حسد عظيم يبطل كل حسد عظيم يخرج كل حسد عظيم يبطل كل حسد عظيم يبطل كل حسد عظيم اللهم أبطل كل حسد عظيم وأخرج حر كل حسد عظيم وأزل أداء وضرر وضر كل حسد عظيم اللهم اطفئ حرها وأبرد يا ربي حرها وأخرج يا ربي حرها وأزل أداءها وضررها وشرها اللهم اخرج حر كل عين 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 اخرج حر كل عين ابرد حر كل عين اطفئ حر كل عين اخرج حر كل عين ابرد حر كل عين ازل اداء كل عين اللهم اخرج حر كل عين وابرد حر كل عين وازل اداء وضرر وضر كل عين اللهم اطفئ حرها وابرد حرها واخرج يا ربي حرها وازل اداءها وضررها وشرها لا إله إلا الله العظيم الكريم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات السبع والأرضين لا إله إلا الله وما شاء الله حول ولا قوة إلا بالله وحسبنا الله وكفى سمع الله لمن دعاه ليس وراء الله مرمى اللهم عليك بكل خادم للعيون والحساد اللهم عليك بكل خادم للعيون والحساد
الحساد. اللهم عليك بخدام العيون والحساد. اللهم عليك بخدام العيون والحسد. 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 اللهم اهلك خدام العيون والحسد. اللهم اخرج حر كل عين وحسد. اللهم عليك بخدام العيون والحسد. اللهم دمر خدام العيون والحسد. اللهم اهلك خدام العيون والحسد. اللهم عذب خدام العيون والحسد. اللهم دمر خدام العيون والحسد. اللهم اهلك خدام العيون والحسد. اللهم اهلك خدام العيون والحسد. عذب خدام العيون والحسد. دمر خدام العيون والحسد. اهلك خدام العيون والحسد. دمر خدام العيون والحسد. اللهم عليك بكل خدام العيون والحسد. اجعل من فوقهم نارا ومن تحتهم نارا وعن يمينهم نارا وعن شمالهم نار لا برد ولا سلاما. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. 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 بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. ليذوقوا العذاب. ليذوقوا العذاب. ربنا وآتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. والعنهم لعنا كبيرا. أولئك يلعنهم الله. يلعنهم اللاعنون. الحالة اللي وصلت لها توصل لأسفل منها. انت بك عارف هاتشي مزيان ان الحالة لك وصل لها لأن هذا توصل لما هو أسوأ منها. او لكن كذب هتوصل لأسفل منها.
إن شاء رب العالمين. لا إله إلا أنت العظيم الكريم، لا إله إلا أنت رب العرش العظيم، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، عز جارك وجل ثناؤك وعظم مجدك، ولا إله غيرك ولا رب سواك. لا إله إلا أنت، ولا عظيم إلا أنت، ولا كريم إلا أنت، ولا قوي إلا أنت. اشف يا رب مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا يا رب العالمين. أنزل رحمة من عندك تهدي بها القلوب وترفع بها البلاء، وتنزل معها رحمتك والشفاء، وتشفي بها الأدواء شفاء لا يغادر سقما، ولا يبقي داء ولا ضرا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألم. أعلي اللهم رب راية الحق والدين، وانصر الإسلام والمسلمين، خذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انزل رحمة من عندك تهدي بها القلوب وترفع بها البلاء، وتنزل معها رحمتك والشفاء، وتشفي بها الأدواء شفاء لا يغادر سقما، ولا يبقي داء ولا ضرا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألم. ربي ما كان مصابا فيك وحدك، ما كان خطأ أو سهو أو زل أو نسيان في طريقة القراءة ونطق الكلام، فمن نفسي من الشيطان، والله رسوله براء، الله أعلى وأعلم، والحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى كلها وصفاته العلى كلها أن يشفيك شفاء لا يغادر سقما، ولا يبقي داء ولا ضرا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما.